مشاهدينا اسعد الله اوقاتكم ومرحبا بكم الى عدد جديد سنسلط الضوء على الحديث والتحليل والمناقشه على فتره الانتخابات. طبعا في الوقت التي ظهرت في الجزائر فئه الاضرابات، هناك فئه اخرى نادت بالانتخابات، فئه ضحت بنفسها من اجل الوطن، وفئه اخرى ضحت بالوطن من اجل نفسها، فئة تقضي ليالي بيضاء من أجل استعادة الوطن، وفئة أخرى تقضي ليالي السمر حتى لا نقول في أي أماكن، فئة تعمل في الواقع من أجل التغيير إلى الأحسن الجزائر، وفئة أخرى تعمل في المواقع من أجل تخريب الوطن، فئة لم يصلوا عندما وصلت الجزائر المفترقات، لكنهم صلوا على الطرقات. طبعا الكل يعرف والكل يعلم 12 ديسمبر من سنة 2019 حدث هام في تاريخ الجزائر المعاصرة، حدث أرجع وضخم كثيرا لكن لم يسلط الضوء عليه في وسائل الإعلام إلا من جهة أخرى. شعب ندد وطلب وتكلم وتحدث وعبر عن آرائه وأفكاره في كل المناسبات رافضا للانتخابات، لكن من جهة أخرى سلطة عقدت العزم ليس أن تحيا الجزائر لكن أن تكون هناك انتخابات بنفس الوجوه القليلة القادمة أو خارجة الأفران أو الأراندي. طبعا ما هي المستجدات في 12 من ديسمبر؟ إن هو الجديد؟ كيف الآن سيواجه الشعب الجزائري الذي رفض في جمعات عديدة الانتخابات وجد اليوم نفسه أمام الواقع؟ في بعض الفئات حتى لا نقول أشياء أخرى صوتت وانتخبت، والبعض الأكثرية رفضت. كيف ردت السلطة على الذين رفضوا الانتخابات؟ وكيف رد الشعب الجزائري من جهة أخرى على مراكز الاقتراعات ومراكز الانتخابات التي فتحت؟ طبعا أسئلة سأحاول فتحها ومناقشتها وتحليلها رفقة ضيوفي المحترمين. مرحبا بك عبد الصمد. مرحبا بك خويا سليم، مرحبا بك انت ثاني وتولي ليكتور اللي تخيز الجيري باغ. شكرا. مرحبا بك خويا جمال. شكرا سليم. خويا يزيد مرحبا بك. شكرا عليكم. واخويا مجيد مرحبا بك انا. شكرا. واذا كنت ثاني مرتم لكم اذا زميل ظهورنا ذاكنا الجيري بارت. طبعا ابدا بك زميلي عبد الصمد. اعرف بانك كالعاده تقول ما رانيش مليح، طبعا واعرف بان اليوم ستكون ايضا لست على ما يرام. 12 ديسمبر يا عبدو، وكأن السلطة قالت للشعب لن اعترف بالجمعات التي قمتم بها منذ 22 فبراير. كيف هو اول تعليقك؟ شوف، اول تعليق دابور مرحبا بكم، مرحبا بخويا جمال يزيد ميليتون دونك سانديكاليست، خونا مجيد ثاني ميليتون مومب دو بليزيور كوليكتيف هنا في الجزائر، خويا جمال ارتيست كرونيكور. دابور ما نقدروش نكونوا ملاح كي تشوف دابا الاعلام الجزائري برك حتى واحد ما راه يهضر، ما كاش قناه اعلاميه جزائريه راه يتكلم على الملايين من الجزائريين راهم في الشارع. نقول ملايين ديجا اليوم ملايين، كي تشوف هذه تقدر تكون مليح. والور كو بون لو ان تي في حنا قلنا بلي زمان كانت عندنا غير اليتيمه، كنا نضحكوا عليها سميناها اليتيمه، وقلنا باللي كنا كيما بروبروند ما على باليش كي سعيد سعدي كي انفونتي ان كونسيبت لا كوري ساوديت. لا كوري ساوديت حنا الجيري اوني اون فيزيون بين لا كوري دو نور و العربيه السعوديه. اليوم عندنا اليتيمه ومشتقاتها. اليتامى ديجا صا عيب وسيت اون ريغريسيون. دوزيام ريغريسيون، شوف السلطه حبت دير الفوت، حنا فهمناها دون بليزيور زيميسيون علاش السلطه حبت دير الفوت. حبت دير الفوت لانه مصداقيتها بارابور لا كوميونيتي، لا كريديبيليتي تاعها بارابور لا كوميونيتي انترناسيونال. ولكن كي تشوف بلي خو بوتفليقه اليوم ناصر بوتفليقه يروح يفوتي بلو افيك بروكوراسيون تاع خوه عبد العزيز بوتفليقه، يروح يفوتي. يعني السلطه في الجزائر تتمسخر بالشعب الجزائري وتتمسخر بهم، تقول لهم بلي هذا الفوت رايحين العصابات وشكون اللي راح يفوتي كيف بوتفليقه وخوه راح يفوتي ضد الرحيل تاعهم. واش صرا اليوم؟ انا مانيش مليح، علاش مانيش مليح؟ راني مليح ومانيش مليح بريفمون. راني مليح باسكو شفت باللي ملايين من الجزائريين خرجوا، يعني ما خافوش. على 10 تاع الصباح لا بوليس بدات تضرب فيهم في الجي سونت، بدات تضرب فيهم في تلمسان، بدات تضرب فيهم في بويره، بدات تضرب فيهم في قسنطينه. ولكن من بعد كي شفنا بلي عدد كبير من الجزائريين بداو يخرجوا من العائلات باسكو شافوا لا ريبريسيون. زمان الجزائري كيشوف لا ريبريسيون كان يخاف ما يخرجش، اليوم لا شافوا لا ريبريسيون ما خرجوا للشارع. دونك خرجوا ابارتي دو 1h30 اكزاكتومون. Maintenant 1h20 1h30 la bataille de la grande poste a été remportée par les manifestants. معناتها الحراك قدر يستولي على الشارع ولا بوليس خرجوا، وشفنا واحد لي زيماج مانيفيك وين لي فول يزون بريزي لو كوردون سيكوريتير وين عملوا كاع تلاقاو بيناتهم. دونك معركه الشارع ربحها الحراك. معناتها المعركه السياسيه هذه ما نهضروا عليها باسكو مازال باش يربح الحراك،
ولازم بزاف ابعاد باش يربح الحراك. جميل، شكرا. أتوقف عند النقطة التي قلتها. طبعا في الشارع وجود عدد كبير جدا من المواطنين الذين خرجوا رافضين هذه الانتخابات. وأعود إليك أخي مجيد. طبعا العديد من الشعب في ربوع الوطن في ولايات عديدة جدا لم يستسلموا للأمر الواقع رغم وجود عناصر الدرك وموجود عناصر الشرطة، إلا أن ذلك لم يمنعهم من أن يقضوا ليالي بيضاء من أجل هدف واحد هو وقف الانتخابات. لكن اليوم السلطة وكأنها وضعت جانبا كل ما طالب به الشعب، فعزمت أن يكون تاريخ 12 ديسمبر هو يوم لتعيين رئيس بين قوسين. أنا ربما سأتحدث نوعا ما باللغة. لا تحدث بأي لغة فقط. باللغة الفرنسية. تفضل. Je pense que une des personnes qui a théorisé cette histoire du temps qu'on prend dans un conflit où les adversaires s'adaptent mutuellement aux techniques des uns et des autres, c'est le Tocqueville. Grand penseur. Voilà. Donc, le pouvoir algérien, il a été, moi que je qualifie a priori de fasciste de par les pratiques et les discours de son chef d'état-major. Donc, ils ont utilisé des techniques de gouvernance par la peur, par l'angoisse, c'est-à-dire provoquer l'angoisse, la peur, exploiter le respect qu'ont les Algériens par rapport à leur armée, parce que c'est la seule armée qui reste dans le monde dite injustement arabe, une véritable armée populaire qui est issue du peuple, où le fils d'un maçon ou d'un manœuvre ou d'un fellah peut devenir général. Parce que tous les autres pays, c'est une armée d'élite, c'est-à-dire les hauts gradés ne peuvent être issus que de l'élite. Voilà. Donc les techniques qui ont été utilisées en Algérie, le peuple, les hiérarchistes, les révolutionnaires, comme on veut les appeler, parce que les deux appellations sont aussi correctes. Donc ils se sont adaptés au discours et aux menaces du gouvernement et celle du chef d'état-major et de l'ensemble de ses complices. Parce que les médias qui sont en Algérie, quasiment sans exception, excepté quelques journaux, entre autres Algérie Part et bien d'autres, qui essaient d'aller au contre-courant des ténors, eh ben, ils sont tous couchés devant les autorités. Donc le peuple, à un moment donné, il s'est adapté. Il s'est adapté en fonction des réponses qu'il y a de l'autre côté. Et puis, n'oublions pas qu'on a de l'expérience. On a de l'expérience dans la contestation. On a de l'expérience dans la contestation, ce n'est pas la première, c'est depuis, on va dire, on ne va pas parler juste des événements de 1980 qui étaient يعني الشعب الجزائري عنده تجربة في هذا. عنده تجربة ووسائل التواصل الاجتماعي جعلت انه ما لازمش نكسروا باش نشوفوا بلي في بلاصه اخرى داروا اعتصام ولا كان ادوات التواصل الاجتماعي تجعل الناس يتواصلوا. مواقع التواصل الاجتماعي اصبحت الان نعمه لان الشعب الجزائري مكنت من توعيه ومكنت من ارسال يبقى يعني مراقب. جميل. دائما في نفس الموضوع ودائما في هذه الانتخابات سيد جمال، طبعا بتاريخ 12 فقط ما زال أركز لكي أرى فقط وجهة نظركم. تاريخ 12 ديسمبر اليوم السلطة عزمت منذ شهور على أن تكون هناك انتخابات، حقيقة وصلت إلى هذا التاريخ أو الآن الشعب الجزائري في 12 ديسمبر السلطة عزمت وهناك مراكز قد فتحت والأخرى قد غلقت والأخرى قد خربت، يعني بشتى عبر مختلف ربوع الوطن. ما هي قراءتك يعني الآن السلطة هل وقفت ضد مطالب الشعب أمام الجموعات التي كان ينادي بها الشعب الجزائري لا توجد انتخابات وفي آخر المطاف وجدت؟ ما هي قراءتك للوضع الآن في 12 ديسمبر؟ السلام عليكم. الشيء اللي شفناه اليوم تاريخ تاع 12 ديسمبر هذا 2019 نعم. راح يبقى تاريخ وين يعني النظام الجزائري يعني راحت له نقولوا راحت له هذيك شويه تاع مصداقيه راحت له، يعني ما بقات له حتى مصداقيه. بعد الشيء اللي شفناه اليوم شفنا الشعب الجزائري كيفاش يعني دخل في سلميته وتعلم، يعني بدا يتسيس، دخل في اطار السياسه السلميه اللي شفتو نقولوا كما قلت هذاك السلميه السياسيه. سيتادير اليوم
الشعب الجزائري من 62 الى 22 فيفري 2019 يعني النظام هذا اللي من 62 اللي يعني لا كونفيسكي لانديبوندونس يعني حال الانديبوندونس تاع الجيري يعني لا تو في بوغ ابريتير سو بوبل لا دار كلش باش يرضى هذا الشعب بدون سياسه يعني مي يردوا يعني مانيبيولابل السوق اكسيتيرا من وشفنا بلي الشعب الجزائري il a suffi juste une période de 10 mois 10 شهور تسيس وتعلم بالخف c'est-à-dire que le peuple algérien a une capacité d'adaptation وعي سياسي اكبر وعي سياسي اكبر في يعني في 10 شهور الشعب الجزائري راه عطى درس للعالم ماشي غير لهذه السلطه هذه اكيد اكيد عطى درس والناس راهي الان الناس اللي تتكلم خرجت maintenant à la mode les manifestations à l'algérienne ça va rester dans l'histoire c'est-à-dire يعودوا ناس يقول لك شوف في بلدان باغ اكزومبل واحد اخرين c'est-à-dire dans un proche avenir, parce que les conflits sociaux existent, comme aujourd'hui en France, les gilets jaunes, etc. Aujourd'hui, la grève ici en France. C'est-à-dire que Nas, ils ont manifesté à l'Algérien. C'est-à-dire pour parler du caractère pacifique que l'Algérie, le peuple algérien, يقدم للعالم بأسره. العالم بأسره اعترف بهذا الشعب، بسلمية هذا الشعب. إلا السلطة الحالية اللي زاد خدات اليوم خدات كف الي روتور، سخلا الي روتور. ومازالهم يتكلموا انتخابات رئاسيه ما فتناش لا بار تاع 10% دو بارتيسيباسيون سي ان كاموفلي بور سو ريجيم لا واش راهم يستناو لكن لا تعطي بالنسبه عفوا نتوقف على هذه النقطه معك بالنسبه للسلطه هناك تصويت 10% او 5% هذا لا يعني المهم فقط ان هناك ان كانت هناك ان كان هناك تصويت فالمترشح الذي يفوز باكبر عدد من التصويت سيمر. انا لو كان جيت مرشح ونشوف هذا لو طو دو بارتيسيباسيون تاع 7-8% بالنسبه شحال عندنا في لا ليست الكتورال ابوبري 24 مليون ديليكتور بوتونسيال كيسكو سيك 7% 10% انا كون جيت مرشح نقول نحبس تو سويت باسكو علاش ميم غدوه على بالنا بلي يا با دو مينيما دو بارتيسيباسيون يا با دو مينيما سيتادير يقدر يجيو واحد 5 لي كلون تاع بوتفليقه يقدر يجوز باسكو هما دي كلون سي با دي كونديدا سي دي كلون دو بوتفليقه بقات فعلا واحد عندي اوكي جميل دونك non, mais ce sera un président mal élu. Ce sera un président qui va être là pour être utilisé par ce régime. Mal élu. Dans un état de fait et non de droit, parce qu'on n'est pas dans un état de droit aujourd'hui. Parce que الدستور سقط في طبعا سنعود في هذا المهم دونك يحب يقول هذه السلطه ولا مازال ما حبش تفهم واش يتحوس. تحوس واش نتسيل الدماء. طبعا في هذه الان الاليات و يعني نتائج سنخصص أيضا نقطة لنتحدث عنها. أخي يزيد طبعا قبل بداية الحصة وكأن موجة الغضب بادية على وجهك وأنت الذي نقدت كثيرا هذا النظام ورفعت الشعارات في لا ريبوبليكا وفي الجزائر. الآن السلطة في شيء والشعب الجزائري في شيء آخر. لماذا؟ لأنها وصلت إلى مرغوبها وقامت بإجراء انتخابات في 12 ديسمبر. تعليقك؟ مش التعليق يا أولاد الجزائر الأحرار ماشي ذباب وشياتين راني نهضر مع الأحرار. اليوم كنا عايشين في ظلام. نهار تاع اليوم نهار أسود. واش عندي نقول؟ نهار أسود. كنا عايشين في الظلام. اليوم 12 ديسمبر نهار أسود. واش عندي نقول؟ كيفاش بتعبير آخر كيفاش أسود؟ أنا كنت شوية نتمنى اليوم يجينا يطلع علينا الشمس ويطلع علينا النور وجينا الاستقلال. رانا شفنا ما جاش مازلنا في الظلام ومازلنا في الليل. يعني بمجرد انهم قبلوا فكره 12 ديسمبر اننا في ظلام. يعني مادام لا يوجد هناك بعض لم يفرز رئيس جديد الى حد الان حتى ناخذ هذه النتيجه مسبقا. يا شعبنا يا الاحرار شياتين مانيش نهضر معاكم ريحوا واخروا ماشي ارفع صوتك شويه برك ارفع صوتك شويه ما بغيتش يسمعوك مليح صح. رانا عايشين في ظلام نهار اسود على الاحرار. اما الشياتين والذباب ما راكم رابحين والو ما راكم فرحانين. تحبوا الظلام وتحبوا الذل وتحبوا الظلم. نهار اسود نهار ظلام. طبعا راني مقلق فقط بيودا برك اخويا يزيد طلع في هذا الاسبري اخويا يزيد قول واش كاين في قلبك. خرج نحقق لا طبعا الملايين الان تشاهدك يا يزيد. الملايين عبر بكل حريه وطلاقه
سمع صوتك برك سمع صوتك. نجيبوا لي استقلال باش تولي للضحكه، باش نضحكوا ونفرحوا ان شاء الله. ان شاء الله يعني. الاحتلال هذا قوى علينا، ما يطول بزاف. وكنسمع انا دوكا في الجزائر الوسطى ولادنا وبناتنا ولقدنا وكبار علينا راهم مضروبين، راهم بالدم، راهم يداوي فيهم في المستشفيات في مصطفى باشا وفي سونتر سونتي تما في الجي سونتر. واش هذا كنشعلوا التلفزيون تقولوا كاع فلسطين هم تنضربوا ويغيضونا. بيان سور يغيضونا فلسطينيين، فلسطيني غادي كيفاش ديري مع الجزائري ما غاديكش. انا غادي نقبل جزائري قبل من فلسطيني، خاطش انا الجزائر راني منها، راني عايش فيها. وهذوك اللي تنضربوا نعرفهم. انا فلسطين غادي نشوفها غير في التلفزيون هكذا كوطاجني وتبكيني فلسطين. واش تحبوا كيفاش تحبوا على بلادي على شعبنا؟ واش صاري ماشي غير نبكى بنادم يتقرمل. واش هم دايرين؟ طبعا لابد لليل ان ينجلي ولا بد للقيد ان ينكسر عاجلا ام اجلا. عبد السمر، الان في حيثيه الانتخابات في 12 ديسمبر في الظروف الان، خلينا الان نعود لنركز كثيرا حول هذه النقطه التي يجب ان تسمع. ان كانت هناك شعارات تسمع صوتك، انا اتاسف للقنوات اليتامى التي نسميها بقنوات اليتامى انها لم فقط غضت الكاميرات وتركتها جانبا عن بعض التفاصيل وركزت حول تفاصيل لا أهمية لها. الآن حول مستجدات الانتخابات في بعض المراكز، هناك كيف قابلت السلطات أو كيف قابل الدرك الوطني والشرطة عناصر الأمن الذين رفضوا أن تفتح مراكز الانتخابات على سبيل المثال؟ شوف لا كولير تاع يزيد تبدا ربي سي لو بوين ديبار تاع حاجه نهضروا عليها اليوم. حنا لازم نفهموا اسكو هدف الحراك كان هو انه ما نديروش الفوت تاع لو 12 ديسمبر. اسكو الهدف الاساسي انه 12 ديسمبر ما يندارش؟ باسكو حنا الحراك كي بدا وش هو الهدف تاعو الاول؟ انه ما تكونش هناك عوده خامسه. تفهموا مليح؟ في البداية في البدايات نو سيتي ليليمون ديكلونشور. الحراك لو كان كاين عوده خامسه الحراك ما يخرج ما يكونش حراك. باسكو في 2014 كانت كاينه عوده رابعه ما كانش هناك حراك. خرجوا بركات، خرجنا حنا شويه جماعه من حنا كنا نديروا لي راسومبلوم ولي مانيفيستاسيون في الجزائر، كنا 15 20 حتى واحد ما كان معايا يجي معنا. ليس نفس المعطيات يا عبد في بيان سور يعني المعطيات اول من المعطيات لا برينسيبال دوني لو 5 موندا كي دار الحراك. نعم. الحراك نجح كي كسر العهده الخامسه. كي تكسرت العهده الخامسه هذا الحراك بدا جاتو الفكره الثانيه هي تغيير النظام. ولكن كي دخلنا في فكره تغيير النظام انه الحراك استهزأ بالنظام الجزائري، ما فاقش باللي النظام الجزائري ما راهوش غير بوتفليقه والسعيد وخوه ناصر وجماعه تاع حداد دير فتناهم في ليله ونهار. باسكو ميم حنايا شفاو مليح، حنا عايشين هنا في الخارج بزاف من الصحافه الاجنبيه يهضروا معنا كيفاش النظام الجزائري طاح في ليله ونهار، طاح كما شاطو صابل، تم حداد في الحبس، تم ضحكوا، تم علمي وبداو يطيحوا كاع، طيب لوح في الصيف. يعني en 6 mois c'est rare de voir un régime qui s'effondre aussi rapidement en 6 mois. Mais finalement واش الحراك ما فهمش انه c'était pas ça la véritable régime, ce n'était qu'une façade. هادوك on a fait tomber des personnes. كي لحقنا دوكا الديرني فيراج كيبقاو 5 ولا 6 فوندردي على لو 12 ديسمبر، comme on a annulé la première élection. المؤسسه العسكريه عندها واحد الذكاء، عندها لو فيس، دارت لنا الفوت تاع 9 جويي وعطات لنا ليليزيون باللي حنا الشعب اللي قدرناه نحيوه. ومن بعد elle a nommé le 12 décembre. Dans son espoir, elle a donné un peu de force للحراك pour l'affaiblir jusqu'au dernier moment. دونك هذه الخلاصه الاولى اليوم. وش هو هدف الحراك الحقيقي؟ لازم نديروا عليه نوفيل ديفينيسيون. انا بور مو يفو ديجا سو بروجيتي ابخي لو 12. ما لازمش الحراك يحبس. الحراك هو الطلب تاعو تغيير النظام كما كان يقول خويا خونا الساري يزيد. سي لو شونجمون دو سيستيم. لازم احرار الجزائر يتلاقاو بيناتهم ويتفاهموا على خريطه سياسيه جديده. هذه الاولى. دوزيام الدوزيام كونستا لازم تفهموا عليه. يا جماعه كاينين شياتين في الجزائر، كاينين هذو النهار والشروق وكذا يخدموا معاهم ناس عائلاتهم هذو كاع سون داكور معاهم. هذو ناس راهم داكور. واش معناتها؟ كاين شياتين في الجزائر، كاين عدد بالك اقليه. شوف الجزائر لا غالب ما عندناش جامعات تخدم، اون با دي سوسيولوج داروا دي زيتود سور لو تيران، اون ا كيلكوزان مي سون با نومبرو. اون با ايمانويل تود. Il n'y a pas de structure d'ailleurs. Il n'y a pas de structure académique, on n'a pas fait de cartographie. Malgré ça, comme je disais tout à l'heure, malgré ça, le peuple algérien, depuis le 22 février 2019, il s'est adapté, il a progressé d'une manière extraordinaire, malgré cette absence de... Le peuple, il a fait ce qu'il fallait faire. Il fallait faire. ولكن كاين اقليه اللي يحفظوا. كاين شياتين وكاين ناس ما راهمش مع التغيير
وكاين ناس ما يخرجش عليهم التغيير، وكاين ناس وكاين ناس حكينا هذا اللي رفعوا مع يزيد ومجيد، كاين ناس راهم خايفين يقول لك ما بلاش الحراك هذا وحنا يدينا. حنا نلقاو في لي كومونتير، حنا انا اون لايف نلقاو في لي كومونتير كاين دي كومونتاتور يقول لك الحراك هذا اللي مانيبيولي بار رشاد، اللي مانيبيولي بار لو مارك، اللي مانيبيولي بار كثير حنا لازم نديرو اون نوفيل ريديفينيسيون دو حراك بور ريبارتير ا زيرو. في تعريض جدا حول الحراك، في هذه النقطة توقف عندك عبد الصمد. اخويا مجيد طبعا تحدث حول الهدف، يعني البيوت الحراك الان هل سيغير من اهدافه من حيث وسائله الان بعد خروج الان طبعا انتخابات خلاص قاموا بها، ننتظر الان ينتظرون رئيس، في حالة وجود هذا الرئيس الذي ان عنده وجه كيف سيقابل هذا الشعب الذي يرفضه، هل الآن من الضروري أن نرسم خريطة طريق جديدة، أن نعين مبادئنا وأن لا نسير في كل جمعة فقط بدون ترسيم الأهداف؟ ماذا ينتظر الآن؟ ماذا ننتظر من الحراك بأن يقوم بدور فعال حتى يواصل مسيرته؟ Bon, en premier lieu, j'aimerais bien revenir sur c'est-à-dire ce qu'il a soulevé. D'ailleurs, on l'avait soulevé la dernière fois à la chiatine ou قاعد يخدموا هذا كما قال على النهار شروق وغير ذلك. كاينين الناس ما على بالهمش كاع بلي ميديا ولا بوسائل التواصل الاجتماعي. هاد الناس لازم الشعب الجزائري يكون عارف بلي هاد الناس يمشي مع الوقف. لو كان غدوه تكون قوات اجنبيه تدخل للجزائر، هاد الناس اللي راهم يشيتوا ويسيغ لي شوسور des fascistes qui tiennent le pouvoir, ils vont faire pareil avec les forces d'invasion éventuelles Lahistan. Voilà, je vais vous le dire. Ces gens-là ne méritent aucun respect ni considération. Ils ne sont qu'au service que des puissants, de ceux qui tiennent la barre. Maintenant, on revient au Hirak. Quelle perspective, qu'est-ce qu'il faudrait faire, etc. Quelle que soit la personne qui sera désignée, parce qu'on parle des taux de participation, n'oublions pas que les taux annoncés, moi je dirais qu'ils ne sont même pas à 10% vrais. C'est-à-dire le taux que cette instance, l'ANI, dont le président il a balancé un torrent de mensonges, de toute façon tout le monde s'est rendu compte, il n'y a même pas, je vais vous dire, sur les 8% ou des 7% qu'ils avaient annoncé, moi je dirais il y a moins de 1%. Hier j'ai eu une conversation avec c'est une dame qui travaille pour un laboratoire au Canada, donc c'est une dame qu'on ne peut pas qualifier de politisée, mais il était très intéressé par le départ du régime. Et il a eu des échos, comme quoi sur les 100 000 inscrits au Canada, il y a eu 11 000 votants, alors qu'il n'y avait pas de votants. D'où ils ont fait sortir ces chiffres? D'où? Et puis il y a beaucoup d'images qui parlent, et puis toutes les images que montre la télévision, il y a des gens apparemment qui sont morts, ils les ont montrés en train de voter. Parce que يهضروا مع الناس، كاينين الناس ما على بالهمش اسكو فرنسا خرجت ولا مازال. هذه لازم الناس يكونوا في بالهم. Bref, donc ce qui les intéresse eux, c'est cette minorité qui est complètement manipulable. Vous rajoutez à ça ceux qui des serviteurs, et puis ils vont augmenter ça d'un taux qu'ils vont rajouter chez eux. Ils vont vous annoncer peut-être 15%, 20% de participation. On revient à la légitimité du futur désigné par ces urnes complètement bidonnées. Il ne peut pas être président, il ne peut pas être chef d'État. Moi personnellement, je ne le reconnaîtrai pas. Je ne suis pas seul. Les élections, est-ce qu'elles ont un sens quand elles n'ont pas eu lieu sur tout le territoire national? Il n'y a aucun pays dans le monde qui peut valider des élections s'elles ne se passent pas entièrement sur l'ensemble de son territoire. Donc moi, je ne peux pas parler d'aucune légitimité pour l'issue de cette élection. La seule légitimité, c'est celle de ceux qui refusent. Donc, on revient à la majorité. Ce sera le président de la majorité. Autrement dit, la majorité, c'est ceux qui n'ont pas voté. Autrement dit, c'est ceux qui n'ont pas voté qui doivent dégager avec un mécanisme. Donc, c'est pour cela que l'Urba, ils vont désigner quelqu'un qui va diriger, ou bien d'une façon collégiale, ils vont diriger ce pays extraordinaire, avec ce peuple qui a démontré
que le MAC, c'est une invention de ceux qui gouvernent maintenant, entre autres, Gaïd Salah. S'il voulait réellement éliminer le MAC, depuis quand qu'il était aux responsabilités, qu'il ne nous la fasse pas à l'envers. Il ne faut pas qu'il prenne. Moi, je suis de la région. Je connais très bien l'histoire. يعني مازال يلعبون فقط الأوطان ومازالوا يستخدموا وجهتها يحاولون استعمال الجهوية ما كاش منها. Les Algériens ne sont pas des جميل، هذا régionalistes. متفق عليه وهذا متفق عليه. من ناحية الوسائل أيضا، من ناحية الوسائل أخي جمال، أخي عفوا نعم جمال، الوسائل التي تلعبها الآن السلطة عديدة جدا. خلينا الآن أخذ مثال فقط باش نحلوا أكثر. تلفزيون الجزائر اليوم في بعض من صوره هي التي رصدت وقائع الانتخابات على سبيل المثال في وهران في الجزائر العاصمة في البليدة، حتى إن قلنا بأنها يتيمة حقا يتيمة، ليست فقط يتيمة كقناة، يتيمة في وسائلها، يتيمة في بثها، ويتيمة أيضا في الصور التي تبث. هناك فبركة واضحة وتماما من ناحية الصور، من ناحية الفيديوهات. إلى متى الآن تبقى قناة اليتيمة، أو لماذا لا تدرك اليتيمة بأن الشعب الجزائري خلاص يعني لا يريد مثل هذه الصور، وأدرك حقيقتها وأنها تتماشى مع النظام وأنها قناة تابعة للسلطة تماما. Et elle est censée être une chaîne publique, normalement. Et qui dit public, شعبية، بيقول للشعب. طبعا الشعب موجه إليه. Donc, مغالطين، c'est pas une télé publique, c'est une télé poubelle. C'est une télé poubelle, c'est-à-dire, حاشاكم c'est télé زبل. Donc, ce qui fait que كما قال باش ما ننساش النقطة اللي تكلم عليها خونا حبيبنا. Déjà sur qui تقول une élection présidentielle انتخابات رئاسية ماشي قال كوميونال تاع لا كوميون ولا تاع رئاسية، وتشوف باللي اسيدي معليش نقولوا 10% دو بارتيسيباسيون بالتدرع وبالخلوطة 10% c'est déjà un désaveu. Le résultat des urnes, il est là. 10% pour une présidentielle. J'ai pas souvenir, dans l'histoire, il y a eu des présidentielles à 10%. Pour le moment 11 مازال بالك هاد 18 خرجنا شيفر واحد اخر. نورمالمون من ساعه ولا يديروا لنا نوتر كونفيرونس محمد شرفي pour voir l'évolution. Comme j'ai des amis, donc on a un ensemble sur Facebook. واحد كان يشوف الانتخابات في هذه الارضيه، ماشي الارضيه سي سوتيران، on va dire souterrain. Et ben واحد شاف شكون؟ شاف جدو اللي كان راح فوطون 2014. جدي مات. انا عندي راه ماشي كاينه واسمها 2015 2014 قال لهم ما هذا جدي مات. مليح هذا نضيفوه الى تاريخ الجزائر، مثل هذه الاحداث. Donc voilà, je pense à Sora بدون تعبير، c'est pas la peine de parler d'une télé qui ne sert à rien. Donc احنا عندنا واش عندنا اليوم؟ عندنا السلطه هذه يعني قال لك انا متقاسي. Jusqu'à présent je veux dire العالم راه يضحك، دوك ماهوش يضحك علينا، العالم راه يضحك على السلطه، باسكو العالم راهو il est scotché par rapport à ce peuple, à ce que fait ce peuple. شاو داير اليوم الشعب الجزائري il est en train de donner des leçons au monde entier. راك فاهم؟ نعم نعطي دروس. وهاد دونك انا بالنسبه ليا واش يقول لك هضرت قبيله على الشياتين، مي de toute façon ça a été dit. Milan Kandora, qu'est-ce qu'il a dit Milan Kandora? grand écrivain. واش قال لهم؟ قال لهم les épigones, c'est-à-dire les suiveurs كما حنا نقولوا الشياتين. Les épigones sont plus radicaux que leur initiateur. c'est-à-dire تحب الشتاء اكثر من هادو اللي في السلطه. وانا باش تشوف يعني باش تشوف سلطه كيما هذه اللي الشعب راهو يعني il est étonné, il est ébahi par ce peuple. Il n'y a que السلطه اللي ما حبش تشوف هذا الشيء هذايا. Donc pour moi, donc c'est des gens même السلطه راهي aux ordres, c'est-à-dire les ordres اللي جايين من برا obligés, ils peuvent pas déroger, ils peuvent pas. كان زعما كان عندهم البوفوار فريمون عندهم البوفوار يعني ما كاش دي انترفيرونس اكستيريور لو كان كيما هادو صحاب لي بي دو غولف وكذا من برا باش يفهموا شيء اكثر. Bien sûr, ils sont sous les ordres, ils peuvent pas dire parce que لو كان جاو يعني كان عندهم ذره واحده من الاعتزاز يعني un tant soit peu de fierté, un tout petit peu. كمية تاع رجلة يرمي خلاص قال يا خويا سي بون خلاص بهديلة. Donc ça ne peut être que eux aussi c'est des épigons هذو اللي عندهم البوفوار ومثلا سي يضربوا الشتاء à d'autres الامارات وكذا وكذا وكذا. يعني الشتاء بعنجت. Bah oui parce que ils sont obligés d'exécuter les ordres. هذا ما كان سي بور سا اللي ما يقدروش. ولهذا لم يستطيعوا التغيير. ما عندهمش الاختيار. جميل. خويا يزيد، طبعا عندما سمعت احصائيات 7% على الساعه 11
وكانك بحاله استهزاء لم تؤمن بهذه الاحصائيات. تسمى 7% على 11 قال لك فوتو 7% على 11. يعني عندكش ثقه في الاحصائيات التي الان يقدمونها؟ على سبيل المثال يقول لك على الساعه على 4 ولا على 5 ستصل احصائيات الى 12 ولا 13%. ما عندكش ثقه في الاحصائيات التي يقدمها الان؟ لا دوك نعطيك الاحصائيات الحقيقيه اللي ما قدموهاش. كيفاش منين يعني؟ وتحدثنا على المصدر ايضا. لا الاحصائيات تاعهم واش يقولوا، واش عندهم كونسين كاوامر. قالوا لهم كل مكتب اقتراع فتحت ابوابه تنفتح برك، يفتح الباب بوطاو الناس ولا ما بوطاوش. عشيات منيح حسبوا باللي نص 50% المسجلين يعتبر انهم انتخبوا. المكتب اللي تنفتح وتنغلق يعتبر انه انتخب بنصف المية. هم احصائيات عشيه في الليل يقدروا يخرجوا لكم هذه 50% طيب يفوتوها، يقدروا يخرجوا لك 52 62 احصائيات يفوتوا ال 50. ما تحسبوا مالو. ما واش ندير لكم واحد النتيجه، نقول لكم ندير لكم ان كونستانت. دوك نحكي لكم ملاحظه ندير لكم قريب. حنايا منذ واقيلا 40 50 سنه وحنا عايشين في نظام اسود، كي قلت لكم يوم اسود ونظام اسود. خرجنا منذ 9 شهور وقبل 9 شهور كنا عايشين في هذه المرحله هذه. شنو هذه المرحله؟ 5 étoiles. فهمنا. 5 نجوم. واش ترمز 5 نجوم؟ واش معناتها؟ فهمنا. الرموز هذه رموز معقده علينا هنايا. الرمزيه اخويا. 4 نجوم. عشنا 4 عهدات سوداء. واش كنا عايشين اخواني؟ عشنا تحت 4 عهدات سوداء. كانوا يبني لنا الخمسه. دوك الخمسه مازلنا فيها، ما خرجناش منها. ودوك العشيه الاحصائيات كي يخرجوا غدو واش رايحين هذا الحكم واش راح يفرض علينا على الشعب. ما تبداوش هنا يعني نهضر معاكم نتوما تبداو تفلفسوا، حبوا يخرجوا هذا يطلعوا هذا يمشي مع قايد، هذا يمشي ولا ما يمشوش. لانه كان بوبيا يخرجوا يقول لك هذه هي الرئيسه. ما تبداوش تفلفسوا. غدوه رايحين يخرجوا لكم هالك رايحين يدخلونا في العهده الخامسه جوز. ها وين رايحين نوليو؟ كنا في 4 عهدات سوداء، رايحين نستمر في العهده الخامسه السوداء. وشكون اللي بناها؟ ها واش رايحين يخرجوا لكم؟ هاوليك مازالنا تحت السيطره تاعو 4 عهدات والخامسه مازال يحكم فينا. ها وين رانا رايحين؟ نتيجه هايلك. اخي يزيد من فضلك كون توقف عندك في هذه النقطه. 4 العهده الخامسه السوداء رايحين يجوزوها غدوه. يلو كان ينتخبوا 10,000 قط ينتخبوا. يزيد عندما تقول خمسة فترات سوداء وغدا ايضا في فترات سوداء. الخامسه الشعب الجزائري لكن من جهه اخرى كاين شعب رفض ذلك. رانا في 4. ها نحن في 4 مازال. هذه انا نعلم الغيب. الخامسه راهي جايه من بدايه من غدا. برئيس جديد. مؤسس العصابه، بناء العصابه وجذور العصابه. كاين حينه مخلي موراه 100,000 عضو العصابه. انا ضده من بكري وضد العهده تاعو الخامسه تاع عضو تاع اليوم اللي راهي في الصناديق. اليوم هو والنظام تاعو. ما مبسوط. لا استعرف بك ما استعرفش بك. في حاله الغياب يعني تدخل. انا رافضك ما نقبلكش يا شعب. هاد التصويره مازالها تحكم فيكم. مازالها الصوره هذه مازال هي اللي تحكم. امي يلعبوا لكم اللعبه ب10 ولا فوطيتوا ولا ما فوطيتوش هاو يحكم علينا. هذا هي صوره ولات هذه الصوره ولات اله رب قال لكم هذا هو ربكم الاعلى. الصوره غدوه يجيبوا صوره اخرى كيف كارت يقول لك يحكم فيكم ومن اللي خاف عنده اللي يسيروا فيه. نعم. ها وين لحقنا. نرفزه تتحدث. علاش انا ابدا بنقطه وين توقفت. انا ابدا بها بسؤال عبد السلام. قال بان عاشت الجزائر في 5 عهدات سوداء. رانا في خمسه يعني العهده الخامسه ستكون سوداء. لكن اريد فقط ان اطرح سؤال. يعني شفنا الان عندما التقى المترشحون يعني قبل عندما التقى كل واحد يعني قدم مشروعه وبرنامجه، وبعض الاسئله التي سئلت ووجهت اليهم قالوا لو انت على سبيل المثال يا ميهوبي او يا بن فليس او تبون لو تصبح رئيس الان للجزائر ورفضك الحراك ووصل كيف ستواجه هذا الشعب؟ قالوا ساجد نوعا من الاستراتيجيه من اجل تلبيه مطالبهم. انا اريد فقط ان اطرح اليك سؤال يا عبدو.
نفترض ان هناك رئيس غدا، كيف سيقابل الشعب الجزائري واي اليه سيستخدمها من اجل وقف هذا الحراك ان استطاع؟ دابور معلومه النسبه محمد شرفي وهضر على النسبه الجديده على 3 لحقت 20%. حسابوا ارقام النظام ارقام السلطه هذه 20%. يعني في 4 ساعات في 4 ساعات 20%. يعني باش نقول لكم باللي النظام موجد سيناريو ماهوش راح يقول لنا بلي نسبه، باسكو شفنا جماعه في البلاطوات تاع التلفزيون تاع الشياتين تاعهم يقول لك لا المره هذه مش راح يكون فيها 70 80%، وهذو ماشي ارقام ديمقراطيه. راهم وجدوا الجزائريين باللي المره هذه شوف النظام الجزائري كيفاش يخدم، نظام ذكي وحيد عنده الخبث. المره هذه على 6 وزالي فور 3 على 6 ونص يقول لك فينالمون 44 45 من الجزائريين فوطاو. وهذه معناتها حنا اوني با اون دو تريشي، ما قلنا لكمش ارقام تاع الديكتاتوريات، الانظمه الديكتاتوريه تاع 80 تاع 70 90% راح يحضروا واحد الرقم بين 40 45%. هذه واش معناتها؟ هذه سنغوفون باللي النظام الجزائري قبل ما يدخل في 12 ديسمبر كان عنده اون فوي دو روت. شوف واش هو علاش اليوم رانا في مشكل كبير. نقول لك علاش هو الحراك ما كانش عنده فوي دو روت، والنظام كانت عنده فوي دو روت. لا فوي دو روت تاع النظام كانت فيها اكزاكتومون 9 باج، كانت مكتوبه وكانت عند لا ديريكسيون سونترال لا سيكوريتي دو لارمي، سي دي سي اس ا كي تي لو سيرفيس دونسينيومون دو لارمي. في 9 باج هادو داروا ان بلان. بوتفليقه قبل ما يروح سعيد قال لهم اوكي خويا من جوجوش خويا اعطوني عام، سعيده اعطوني عام ندير كونفيرونس ناسيونال، انا نجيب لكم واحد وخويا يخرج ونحن نخرجوا حنا نجيبوا واحد. لارمي كي تفهموا بيناتهم شاف تاع ماجور كيقول لك لارمي سي وي بونوم، سي لي شيف دو ريجيون، سي لو بن علي لا غارد ريبوبليكان، كو لي فورس ايريان مبعزه اي شنقريحه لي كوموندون دي فورس تيرس وقايد صالح. سي 8 ans كي ديسيد. هادو الشياطين هادو وسيني وقايدي هادو خدامين عندهم، هادو خدامين يجيبوا القهاوي ويجيبوا لاتايات، ما عندهمش بوفوار. حنا لازم نضيعوا وقتنا نتيريو على دي زومبيلونس ولا نتاو الناس يجيبوا القهاوي. حنا لازم نهضروا مع مول القهوه ماشي اللي يجيبوا القهوه هكذا باش ما نربحوا وقت. قال لك لا داروا قال لك حنا بوتفليقه هذا ما فيه حتى خير، خلاص الشعب كرهو. On va donner au peuple ce qu'il veut. L'armée elle a cru que le peuple veut uniquement le départ des Bouteflika. Quand l'armée a découvert باللي لا الشعب يحب تغيير النظام، هذا ولات حاجه واحده اخرى. باسكو تغيير النظام تقيسهم هما ثاني، تقيس لي بريفيليج تاعهم. داروا اون فوي دو روت باللي لا فان داني يديروا اون اليكسيون. وبالك انا جو بونس مي بريفيزيون دابخي مي انفورماسيون il peut y avoir un deuxième tour. كابابل يديروا لنا دوزيام تور. علاش؟ باسكو لو كان يدير لك دوزيام تور راح يجيب لنا الوقت حتى جونفي. باسكو لا واش يصرا نورمالمون لي ريزولتا غدوه ان شاء الله بالجمعه. بعد كان عندك 10 ايام تاع الركور. 10 ايام تاع الركور من يبداو كي الكونساي كونستيتيسيونيل فا فاليدي. في 10 ايام تاع الركور ديجا رحنا لا فان داني. اذا قال فيها دوزيام تور عندك اون كومباني الكتورال بور لي دو داني كونديدا. اون فادير 10 ايام ولا 15 يوم. سيتادير دو 19 جونفي باش يدير لك دوزيام تور ويربح بك وقت ويدخل بك 2020. هو يربح الوقت لان الوقت هو في صالحهم مش في صالحنا. كيف يخدموا باش يفهم اكثر؟ كيفاش يخدموا الوقت؟ الوقت يخدموا لانه واحد يربح المصداقيه الدوليه. كي يدير لك دوزيام تور يبين اوروبا وامريكا والدول الاخرى انا ماشي سوريا انا ماشي السودان ماني نضرب دي فوا نضرب نرفد نرميهم في الحباس. ولكن كاين ناس اكسيتيرا وهم يجوا لونيون اوروبيان. جو تو دون انفورماسيون بروكسل يا بليزيور ثينك تانك يعني دي كوليكتيف qui sont proches de Bruxelles, qui sont à Alger. عم يديروا تقريرات تاعهم ولي سيرفيس سيكوريتي اوكسيدونتو سون à Alger عم يشوفوا ويحب لك المصداقيه الدوليه وكيربح الوقت هذا الشيء. هو يجوز لك في القوانين. شو يحببكم حنا اليوم انا برا والبارح بدوي مع بن صالح يديروا دي مارشي كري سي دو جامي فيو كيف مارشي كري منها عطى وحده صح شركه الكونسيدير ووحده تاع طريق بين في الصحراء في برج باجي مختار كاين يحددوها للشناوه. الشناوه هما علاش يربحوا وقت؟ هما يربحوا وقت باسكو في الفوضى هذه تخرج عليهم. راهم يديروا في الصفقات تاعهم، راهم يديروا في القوانين تاعهم. باش الرئيس يكون جاي كما قال خويا يزيد عنده الحق حيكون تصويره. كاين عندنا رئيس والرئيس ما عنده ما يدير. القوانين كاع داروها قبلو. يفا جوست كونكريتيزي. مانتنون هذا الرئيس هذا واش راح يدير؟ وثاني يربح وقت. كيفاش يربح وقت؟ يخرجنا كاع بحبسيه من الحبس. يخرج لك كريم طابو، يخرج لك بوريعه، يخرج لك شحال عندنا واحد 160 واحد يفاليبيغي لي زوتاج. يفاليبيغي لي زوتاج. حنا ربحنا شويه فرحه، نضيعوا شويه وقت مع الفرحه هذيك ونبوسوهم وكذا وكذا. ديجا راح عندنا بريمي تريمستر تاع لاني 2020. زيد من بعد يفا ديسودغ لو بارلمون. ها واش راح يدير الرئيس الجديد؟ يدير دي زيليكسيون ليجيسلاتيف اونتيسيبي
نروحوا كومباني الكترون اخرى ونسبوهم ولا الانتخابات هاو ربح دوزيام 3 موا اخرين تلقى روحك في 2020 وحنا غير نربحوا بيدو في الوقت وحنا غير نجروا موراهم. نعم. علاش؟ باسكو حنا ما عندناش اتجاه سياسي انا حاب ما بالناش انا حابين. لازم اليوم حنا نعرفوا واش انا حابين. شكرا. اذا هذا حسب واحد يربح عام عامين من بعد يستنى اذا طلع لي بريد البترول راه وصلك راهو يدير الامن الاجتماعي ما ديروش واذا ما طلعش بريد البترول يروح السعوديه والامارات يسلفونا الآن نقطة أثرت نقطة جد مهمة. أبدأ بك أيضا السيد مجيد. تحدث قال بأن الرئيس الجديد أو السلطة بأكملها ستحاول أن تربح الوقت. ستكون هناك مشاريع وستكون هناك خطة ينتهجها الرئيس الجديد بين قوسين، منها أنه سيطلق سراح المعتقلين وهناك إصلاحات سيقوم بها. هل حسب رأيك أن كل هذه الإصلاحات أو كل هذه المخططات التي سيقوم بها ستهدئ من وتيرة غضب الشعب؟ أنا لا أشاطره الرأي في الخطة التي تحدث عنها، خطة رئيس الجديد أصحاب الحكم، أصحاب القرار. هي خطة حقيقية، هي الخطة التي وضعوها. لكن on n'est pas dans des sciences exactes. Voilà. Il y a beaucoup d'imprévus. C'est-à-dire un des éléments sur lesquels ils avaient tablé, c'était l'embrasement donc de la dite région Kabylie, voilà, pour essayer de jouer sur cet élément, et quitte à sacrifier toute une région d'Algérie. Parce qu'il ne faut pas penser que c'est des gens qui portent l'Algérie dans leur cœur. Moi, j'ai plus confiance dans un ennemi déclaré que dans ses ennemis, comme je vais pas dire des mots, je vais pas les faire similitude avec certains animaux. Bref. Dieu garde-moi de mes amis, mes ennemis, je m'en charge. Voilà, tout à fait. Donc, parce que, écoute, on a des lectures, réelles, on a d'expérience dans le domaine, on a assisté à pas mal de mouvements. Donc, le pouvoir, certes, la feuille de route qui vient d'énumérer Abdousma, c'est leur feuille de route. Mais de l'autre côté, ils n'ont pas les bras croisés. Ils s'attendaient qu'il y a 3 mois que la Kabylie allait s'embraser. Et jouer sur le séparatisme. Voilà. Mais il se trouve que ça n'a pas marché, cette technique. Maintenant, leurs présidentielles ne marcheront pas. Parce qu'ils vont vivre autre chose. Les Algériens ne vont plus jamais rentrer chez eux, c'est terminé. C'est terminé, voilà. Donc نرجع لقضية البلدان الأجنبية والصفقات التي تم توقيعها de gré à gré entre l'Algérie et un certain nombre d'entreprises ou bien d'autres pays. هذه الصفقات c'est non avenu parce que ceux qui ont signé au nom du peuple ne représentent que les intérêts de leur mentor. Ce ne sont pas les intérêts du peuple. Ils sont inconstitutionnels. C'est-à-dire, si on peut utiliser, ils n'ont aucune légitimité constitutionnelle pour signer quoi que ce soit. D'ailleurs, même un certain nombre de nominations, ils sont illégitimes. Donc, moi, je ne pense pas que ça va aller au-delà. Quelle que soit la personne qui va sortir, peut-être moi je partage le fait qu'il y aura éventuellement un deuxième tour, mais c'est un deuxième tour très risqué pour le pouvoir, parce que ça peut s'embraser d'une autre façon. Ça peut s'embraser d'une autre façon. De la façon dont ils s'attendent le moins. Les pays étrangers ont tous leur service de renseignement, et d'ailleurs a priori, ils n'ont pas besoin d'énormément de personnes qui travaillent dans le domaine. Il y a des algorithmes qui analysent les réseaux sociaux. Ils savent à peu près ce qui se passe. Ils ont des centres d'écoute. T'as l'impression qu'ils s'adressent, je sais pas moi, sur quelle planète, pour quel peuple qu'ils s'adressent. Il faut qu'ils s'adressent aux imbéciles. Même chez les imbéciles, ils ne seront pas d'accord avec lui. Ils trouveront que c'est beaucoup plus bas. Voilà. Donc moi je ne pense pas. Moi ce qui est important, quand il parle de Hirak, il fallait qu'il s'organise. À chaque fois que quelqu'un émerge, ils le mettent en prison. C'est ça. C'est ça le problème. Le Hirak, il a eu raison de ne pas se structurer. Par contre, ce qu'il faudra spécifier, c'est la faillite des partis politiques. Ah oui, c'est un bon sujet. Ça, c'est la faillite totale, quel que soit le parti politique. Parce qu'à chaque parti, il essaie de tirer la couverture vers lui.
Donc il n'y a pas de projet commun. قال تفاهموا ما بين الإسلامويين واللائكيين والجهويين وغير الجهويين نتفاهموا على un minimum, une plateforme, et puis de travailler sur cette plateforme et d'exiger. Là, le peuple va les suivre. Là, on aura, c'est-à-dire des politiques devant nous qui pourront discuter avec le pouvoir. Mais le pouvoir, il est discrédité. Je vais vous dire, ils ne sont pas en position de force pour négocier quoi que ce soit. Ils peuvent claironner H24 sur les chaînes de télé. C'est-à-dire, s'il faut vendre quelque chose 10 $, ils vont le vendre 5 $. Non. Parce qu'ils n'ont pas de moyens de rétention et de pression sur leurs partenaires. Donc, ils sont acculés. Voilà. Ils se retrouvent en position d'acculés. Ils achètent c'est-à-dire leur poste, leur stabilité sur le pouvoir momentané de l'étranger. Ça ne vient pas de l'intérieur. L'intérieur, ياتي من الجانب يعني من الخارج اخي يزيد، ما هي الحلول؟ اعطينا الحل الان ترى مناسب في هذا الوضع الان. خلاص غلقت الابواب، لا يوجد حلول من اجل ان نخرج من هذه القوقعه، غلقت كل المنافذ. واش الحل الذي تراه مناسبا في هذه الوضعيه؟ هل ستواصل هكذا بدون وضع خطه، بدون وضع برنامج، بدون هيكله الحراك؟ واش تشوف انت يعني الحل المناسب الان باش نخرجوا من هذا المفترق؟ ما السؤال تاعك هذا راسي مخربط، ما فهمتوش وما قدرتش كاع. اعطيني الحل، كيفاش تشوف الحل؟ دي سوليسيون هو الحل؟ واش نديرو؟ والله راسي وحابس سوليسيون. هذه سوليسيون. الفوت هذا ما يلزمش يجوز، ما يلزمش يكزيستي، ولا ما نبدوش الخيط. واش هضرت انت هو ما نمدش الخيط. ما كاينش حلول هذه. ما فياش. فجمع الحل تشوف انت كاينش حلول؟ يعني شوف كيما كتبت انايا البروبليم كيما قال حبيبنا. Le problème c'est que aujourd'hui il est vrai que le Hirak puise sa force dans son horizontalité. C'est-à-dire que كما قلنا كو شفتو chaque fois يخرج يبان واحد سواء يديوها للحبس وسواء يديروا له تيكي يخرجوا عليه كما داروا لعبدو سمار، ياخذوا له التسريبات الهاتفيه ولا يجيبوا له دي فوتو تاع صاحبته بكري ولا لا كوبي تاعو بكري ولا الشخصيه تاع دي تروك با دي كوبا كنا نابل لي كوبا. ولا ما عندهمش واش يديروا؟ قال هاو سب هاو قال هذه ميليشيات وهاو سب كذا وكذا يديه باسكو اتانت او مورال دي تروب دو لارمي كوم كوا زعما لارمي تاعنا عندها مورال صغير. تسمى نابورت كال انترنت كما سمعت انترنت الدواء ان سامبل انترنت يوتيوبر يهضر مع صحابو الدواء باسكو الى توشي او مورال دي تروب. تسمى انديريكتومون راهم يسبوا في الجيش تاعنا هاد اصحاب السلطه راهم يسبوا في الجيش تاعنا. تسمى ما غدوه تجي كاش عادو اون فاس اما لا ما يطيرش ما يضربوش معاه يديروا له دي يوتيوبر يسبوهم يطيحوا المرات عليه. نو جو دي سا بور سو فون ميتافوريك تسمى جوست بور ريغولي. لو بروبليم سي il est vrai qu'à un moment donné, il faut qu'on arrive à trouver des solutions aussi. Parce que ça ne va pas perdurer comme ça. Parce que cette année, depuis le 22 février, واحد يخلي له ولاده واحد يخلي عائلته واحد يخلي خدمته. Donc, il ne faut pas que non plus, il ne faut pas qu'on se retrouve en 2021 à faire du Hirak. Donc, à un moment donné, il faut accepter, dire, voilà, maintenant, il faut trouver des solutions. Alors, je pense que ce Hirak, comme je l'ai dit, le chef Jazairi, il a cette capacité d'adaptation. عنده هذه الكاباسيتي دادابتاسيون. لا بروف ريغاردي سكي في دوبي 22 فيفري اللي كان مقهور ما تنيش ستيل ما غالقين عليه. En même pas 10 mois, il est arrivé à se politiser, il est arrivé. بكري الناس ما شكون يهضر لك بالدستور؟ كيف الناس الشعب؟ ما جاوناش ما كاينش يهضر لك بالدستور. عنده واحد دوك الناس كاع بالقانون كلش. دوك الناس كاع يهضروا بالقانون. Donc on va profiter de cette capacité d'adaptation تاع الشعب الجزائري. Donc هذا العراق لازم يتهيكل في حد ذاته هو à l'intérieur de l'intérieur. جميل. De l'intérieur, parce qu'il ne fait plus confiance à l'extérieur. On a des partis d'opposition de pacotille, tous ensemble, gars dans le même sac. Gars, quand je dis gars. C'est-à-dire, on a des parlements marionnettes, et il faut dire oui, pour toucher 40 millions de dinars, 40 millions de centimes de dinars. Rien, tac, hop. Avec un niveau. Alors, le niveau, laisse tomber. Niveau Naïm Masal. Niveau 3e sous-sol. Niveau 3e sous-sol. Niveau 3e sous-sol. المهم دونك aujourd'hui الحراك يفوك يتهيكل والحراك دوك ما يامنش قلت لك بالخارج دونك لازم يتهيكل من الداخل تاعو. C'est-à-dire que maintenant le Hirak s'organise chacun dans son quartier. On va une connexion entre les quartiers, c'est-à-dire ce qu'on appelle des comités de quartier, des ateliers de quartier.
باش يوعيو ومن بعد هذوك لي كوميتي دو كارتي ils font connexion avec tous les quartiers de la هذا commune. اقترح منذ البدايه عليه، منذ البدايه كان اقتراح مثل هذه ايه باش انا قلتها صافي لونطون قلتها سيتادير من بعد يديروا كونيكسيون لي كارتي يديروا كونيكسيون بينهم تاع لي كارتي كاع تاع لا كومين من بعد اوبليجي يخرجوا سكون ابل لي ليدر يخرجوا اوبليجي هذه هي سنه الله في الخلق تسمى ديك كي ان جروب ا مون دوني يون qui ont du charisme qui vont c'est-à-dire leur personnalité leur personnalité va s'imposer. Donc, on bat avec les responsables de communes, on bat connexion avec les daïras, toutes les communes de la daïra. On bat toutes les communes de la daïra, toutes les daïras de la wilaya, etc., etc. Donc, déjà, on commence à s'organiser à ce niveau-là. Donc, ils doivent dire non. On bat, parce qu'on bat qui des responsables, mais chaque الناس قاعد تخفيه باسكو ماشي جا من برا ماشي اوبوزيسيون معارضه تاع صحاب لي بوست ولي كوطا فهمتني كيفاش دونك شاك اون فوا يدير الثقه يتبع تقول له فلان ولا فلان ومن بعد ما يجي النظام يتيري عليه يجيب له شايف الشعب يقول له معليش سيتادير معليش ثاني كاين بروبليم اللي راهو يعطل الحراك يعني باش يجيب نخبه من عنده وتخرج حاجه من عنده سي لي ديفيرون كورون كاين بزاف العديد من الاتجاهات que ce soit siyasiya, diniya, etc. Ce qui fait que les opinions sont différentes, beaucoup d'opinions différentes et beaucoup de courants différents. C'est-à-dire, تانيك الحراك يتعلم باش يقول allez نحي ليغو تاعي الانانيه ديالي نحيو الحراك يتروف ce qu'on appelle un courant et une conviction commune. ولو ما ترضينيش ولكن ترضي الجميع معليش نقعد sur mon ego je m'assois sur mon ego et je m'assois sur mes convictions parce que on a une conviction commune qui va nous emmener à créer justement à s'organiser de l'intérieur à se structurer de l'intérieur et à partir de là moi je suis convaincu que des leaders vont émerger comme dans toutes les révolutions eh ben يخرجوا الناس ومن بعد هذوك يخيروا وندير عليهم الانتخابات طبعا هذا حل يعني تشوفوا انت مناسب في هذا الفتره قبل ان نختتم العدد الاول يعني هناك اعداد اخرى ايضا سنواصلها اعطينا وشنو الحلول اللي تشوفها مناسبه الان في هذا الوقت الراهن شوف دوك لحقنا كما قال لك ان فيراج امبورطون دوكا اون بليزيور شومان كي دون لا في سوق الطوموبيل تلحق ان كارفور تا بليزيور شومان يعني لازم تخير طريق تديها وتحب تروح شوف هي نورمالمون باش تفهموا مليح الحراك هو حراك شعبي الشعب خرج كان عنده الشجاعه خرج ضد العهده الخامسه وفي الصيف خرج وفي رمضان خرج واليوم شجاعه كبيره خرج يا حبيبي انت قايد صالح كي تشوفوا قايد صالح الاجانب وخوفهم وبو يهضر هكذا وخاو لارمي ونسيني وطيارات وداروا ديزيكزارسيس يفو فوالا بروباغوند واش داروا لنا اليامات هادو داروا ديزيكزارسيس ميليتير ولي ميسيل كانهم في حرب هكذا والشعب الجزائري اليوم خرج وربح معركة الشارع وخرجوا بارتو في قسنطينة في بورس بوعريش في تلمسان ولاية الداخلية دونك الشعب الحراك لو دار واش لازم يدير ما نقدروش نطالبوا واحد شعبي زوالي واش الحراك شنو هو لا بلوبار زواولا لي كارتي بوبولير لي كلاس بوبولير كاينين استحقاريين كاينين لي زونسينيون ولكن سي دي جون كي ايتي ماجوريتيرمون ديبوليتيزي C'est la vérité. Ils sont en train d'apprendre la politique maintenant. Donc il y a deux solutions. إما la classe politique تاعنا تحمل مسؤوليتها. أنا نطرح سؤال وين راح حزب العمال؟ لويس حنا في الحبس وما داروا فيه وما داروا والو. عيب عليكم من هنا طردكم إن شاء الله. يماكم في الحبس وتبقوا في فتريان votre grande sœur. لويس حنا سي با نابورت كي. اسكو حزب العمال شفتوه تجمع واحد داروا دو راسومبلومون بداية داروا 40 بيرسون هذا ما كان. بصح حنا في الليجيسلاتيف شفنا الاف الناس تجمع العمال هذا وين راح حزب العمال لازم الاحزاب السياسيه بي تي لو ال سي دي لو ام اس بي لو اف اف اس يونا كي اون دي بوزيسيون اونورابل يونا كيما محسن بن عباس تلقى ديما مع الشعب يا خويا حنا السياسي ما لازمش يخرج مع الشعب السياسي لازم هو يخرج الشعب في الجزائر ولا بشر ريال الشعب هو اللي يجيب السياسيين كيما شفنا معنا في الحراك في ريبوبليك كاع زعما سوا ديزون دي كوليكتيف الوغ موراهم كاع مخبيين دي بارتي بوليتيك خرج انت تا هو البارتي تا هو الحزب حنا نجيو موراك مخبيين مور لي كوليكتيف اذا السياسيين ما تروحولناش اسئله باغ اكزومبل الاضراب العام لا ديزوبيسونس سيفيك تو سا سي دي بوليتيك كي دو فير سا ماشي الحراك حنا نطالبوا الحراك انه يدير حوايج اللي ما يقدرش يديرهم الحراك هو معركة الشارع ويبين للعالم كاع باللي انا كشعب راني رافض النظام هذا صح شكون باش نبداو نظام جديد هما السياسيين جميل اذا السياسيين اللي عندنا ما قدروش باسكو حنا اوني با ان بي كوم فيد
L'Algérie n'est pas la Somalie, وهذه c'est pas le Soudan du Sud, c'est pas. Il y a des pays beaucoup plus aliénés que l'Algérie, beaucoup plus ravagés que l'Algérie, où une classe politique a bougé, a fait des choses. On a quand même. إذا السياسيين الجزائريين سعيد سعدي لي زونسيون تاع الفيس ما قدروش يديروا حلول وخافوا يصدموا في المعركة، هنا لازم كما خويا جمال لازم حلول سياسية جديدة، إما تجي من الجزائريين اللي عاشوا في الخارج. حنا نقولوا لا غير دو ليبراسيون ناسيونال حبينا نقولوا هنا لا ايتي بونسي دابور بوندون 2 ans de bonhomme وليتوار افريكان اللي صغار يكونوا لترونجي. لا جينيس لا ريفوليسيون الجيريان سيتي حنا اباري. حنا اللي رانا في لترونجي اللي ما يقدروش يرفدونا اللي ما يقدروش يدناو لينا، لازم حنا نتهيكلوا ونديروا حركه سياسيه باش نقدروا نضغطوا على النظام ونديروا برنامج سياسي. ها واش لازم لنا؟ بدون برنامج سياسي وبدون حركه سياسيه الحراك نضيعوا في وقتنا وتلحق 2021 الناس تكره باسكو ميم دي جو انا نعرف دي جو بداو يكرهوا يقول لك عينا خلاص كل جماعه. وعلاش عن بالك انت في الدستور تاع 2016 علاش عن بالك داروا الماده هذيك تاع لازم تكون عندك 10 ans de فوالا ولا سيكولو لا دياسبورا وما عندكش ما تكونش ساكن في ليترونجي وما تكون علاش سيتي بور اسكلور لي زيليت لي زيليت لا دياسبورا يعني الأغلبية في الخارج. بيان سور Ils les ont implicitement expulsés d'une autre façon du pays, c'est-à-dire sans utiliser tout à... Mais c'est le mot exact, c'est-à-dire qu'ils les ont éloignés par différentes façons, ils les ont exclus. باسكو واعيين باسكو فوالا سي سا. طبعا ربح المعركة الشعبية إذا فاز بها الشعب تنتظر الشعب الجزائري ربح المعركة السياسية حسب الآليات المطلوبة وحسب الحلول المقترحة. طبعا الجزء الأول طبعا سيكون هناك واش قال يعني بور ريزومي باش نلخص واش قال ابوبري عبدو دركا. نعم واش قال لك الحراك الى مونطري سا فورس اون لا الماده 7 داكور أكيد. وقال لك ماتنون الشعب هذا سي با سون رول دو كيما دو فير دي سوليسيون دونك سي دي بوليتيك اوترومون دي الماده 8 لي ريبريزونطون دو سي حراك. نعم هذا واش قال عبدو ليستونس معني ريزومي. جميل. comme ça, c'était une première partie, effectivement. في الجزء الأول. Voilà, Nancy, Inch'Allah, la deuxième partie de continuer le débat. On va essayer de suivre les résultats, ou jamais les résultats et tout. Et après, on va se rejoindre pour continuer le débat. On a le choix, on a le choix, on a la tête. وإحنا نخاوي la tête, واحد ما جابوهم لنا. ما يقولوش إحنا ما كاين ني سبونسور ني شي ثاني والو، جبناهم روحنا إكسيتيرا. وإن شاء الله باسكو بزاف الناس راهم يطالبوا بالحلول. يا جماعة إحنا لي جورناليست ما عندناش أحزاب سياسية. Malgré ça, on a double casquette, on a proposé des solutions, ou de la deuxième partie, on va encore proposer des solutions, parce qu'il y a une actualité, il faut la commenter, c'est bien sûr. جميل. نعم. بعد الثاني هناك تعليقات ومجريات حول الانتخابات في الجزائر في 12 ديسمبر. شكرا سيدي.